السلام عليكم ورحمة الله. بنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اللي عنده صباح صباح الخير، واللي عنده المساء مساء الخير. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. So ما عرفتش علاش اليوم فقت في الصباح، قلت اليوم غنديكم معايا، غنوريكم نهاري كيفاش كيدوز. يوم من الايام، هو ماشي الايام كاملة كدوز زايده، mais باش تاخذوا فكره، خليكم معايا. انا وجدت فطوري، فطور عبد الرحمن. شنو كتفطر؟ حليبه وزبيب. شنو كتاكل؟ اولينا نونا، صباح الخير. صباح النور. شنو هو؟ صباح النور. هاد الصباح صبحت كسوله، باقي ما جمعت لا دنيا لا حتى شي حاجه. عاد دابا غنفطرو، عاد نجمع. عرفتي اليوم غنجمع غير من الفوق الفوق باش نخرج، حيتاش صبحت مسخسخه. اثنين دائما كيكون عندي فيه بزاف د الشغل، tellement كيكون عندي. بلاتي علينا، بلاتي ماما، شنو هتقولي؟ قلنا فيديو، تينا جمعتي فيديو ديالك. فيديو، هي جمعات فيديو ديالها. oui لينا كتنوض في الصباح كتجمع البويت ديالها، فريش ديالها. بعد حرب طاحنة بيني وبينها، وتنجمع البيت وتنجمع الكبك عبد الرحمن. oh là là. من بعد ما ساليت الشغل الدار كامل وطيبت الغدايتو، ودابا حسنا عادك ما جا في الطريق. دابا العطلة كتجيني معطلة، كتبقى مع ولادايتو حيت ما كتصردهمش شي مدرسه. من بعد normalement المراة اللي في الدار، normalement المراة اللي جالسة في الدار عادي. دابا هاد الساعة سالات شغلها et tout، اش كتعمل؟ كتجلس كترتاح. انا عاد غنخرج نبدا الخدمة من الاول. واللي شفتوا ال mood ديالي في الصباح كيفاش نوض سعيدة وفرحانه والدنيا حلوة. ولكن الصراحة عندي واحد المشكل كبير بزاف، ما عرفتش واش مشكل فيا واش مشكل في عبد الرحمن. انا يعني ما شاء الله عليه كيقدر يجيب لي اكتئاب غير كيبكي. ما عرفتش المشكل واش هو خصو طبيب نفسي ولا انا خصني ندير راسي طبيب نفسي ولا ما عرفتش. غير كيغوت، اي سبب كيغوت، كيحادي شي حاجة ما كتعدلوش كيغوت، كتهضر معاه لينا كيغوت، كنهضر معاه انا كيغوت، غير كيغوت غير كيغوت غير كيغوت. دابا ما فهمتش كيفاش سكت، غريب. دابا عادك ال mood ديالي غيبدا يرجع مزيان. voilà، mais غنسجل في الخدمة ونبداو داكشي عادك. دابا شنو غنعمل؟ صراحة عندي بزاف د الحاجات ما عرفتش راسي، mais غنبدا. اول حاجة فصاله، لا ما غاديش نفصل دابا لان خصني نخرج، خصني نمشي la poste نصرد شي حاجات د الناس ونشبر شي حاجات، ومن موراها مورا خصني، لا قبل خصني ندوز عند ماما باش نهز شي بياسات خصني نديهم للزواق، ونمشي للزواق وعند مول الجوهر تسخر، عادك نهود la poste. voilà نعمل هاد الجولة وديك الساعة. ها انا دابا في la poste. للاسف ولات دائما عامرة، دائما كتبقى تستنى بزاف، خصو يكون عندك النهار كامل خاوي باش تجي la poste. والنمره ديالي كانت اليوم 221. voilà ها انا غتيدوز هاد النهار جري جري جري. donc مشيت دوزت عند ماما هو الاول، ديت من عندها السخره، هزيت عطيتها سخره اخرى اللي غادي تمشي لنا عند معلميه et tout. موراها جيت مشيت للبوسطه، تعطلت ما شديتو كيما وريتكم. و après دابا شوف عرفتي المحل عندي مرون مرون مرون. شريت دوس عام التوابات، شريت شي د التوابات انا غنوريهم لكم. فين هما؟ حطيتهم هما واحد 3 ديال التوابات باش نعمل بهم. شوفوا الالوان، موف دا او هاد الصفر فاقع. غنعمل بهم جليبات رمضان ان شاء الله يا ربي. مشي لي للمحل دابا، باقي لي غنشوف واحد بياسه جبتها وشي بياسات اخرين. وقبل من هادشي درت عليا في الزنقة، شي نطلع من الدار نتوضا ونصلي ونستنى تيجي دريس وقيله نتغدى بعدا، عاد نعاود نرجع نعاود المحل. خصني نكمل هاد البياسه بعدا، كنعمل لها جورد بلانشا، خاصني نكملها عادي كنفصل les pièces اخرين. ماما عطاتني واحد جوج جلالب خاصها تخيطهم ليلة وباقي ما فصلتهم لا شي، وماما كتعمل لي القوق في راسي اذا عطاتني شي حاجة ديالها كفاس من client. donc هادوك هما الاولى خصني نفصلهم، لا عادي كنخدم ديال المحل. voilà دابا 5 ديال العشية، يلا طلعت من الدار فيا الموت موت موت د الجوع. هادي نتغدى و نستنى دريس تيجي، حيت حاسنا مشيت بحالها وغنستنى دريس تيجي باش يبقى مع العواول ونهود l'atelier باش نكمل الخدمة ديالي، حيت باقي ماشي غنكمل الخدمة ديالي، انا ماشي شويش في الخدمة ديالي، غنخدم شي حاجة لان عندي بزاف بزاف د الخدمة. و يا ربي نقدر في هاد شعبان نسالي الخدمة اللي عندي كاملة، حيت ما خصنيش نخدم في رمضان، ويا ربي نقدر، حيت vraiment ما بغاش نخدم في رمضان vraiment. كذلك بغيت نقول لكم انا علاش ما باغاش نخدم في رمضان. ما باغاش نخدم في رمضان، اول حاجة عندي الخدمة في رمضان فيها ال stress، فيها العصب، باغا نجلس في الدار، باغا نرتاح، باغا نعمل الواجبات الدينية ديالي احسن حاجة، لان العام اللي فات ما عملت حتى شي حاجة ربي تسمح لي. هذه بالنسبة لاول حاجة. وثاني حاجة لان خصني نركز على ال formation اللي غادي نعمل مور رمضان، بما انه كانوا جاوني بزاف ديال الطلبات ديال البنات اني نعلم هكذا مباشرة. كاين الناس اللي ما كتبغيش تتعلم بحال هيدا في اليوتيوب او لا، donc خصهم نعلمهم. خرجت انا واحد الوقت وقلت غادي نعمل formation فيها شهر من اللي باغي ان شاء الله يا ربي. donc في رمضان غادي نكون مشغولة في programmation ديال formation، المهم بزاف ديال المفاجات غادي تكون فيها، شي حاجة top، شي حاجة مبدله ما نحرقهاش دابا وصافي. donc voilà. وفي النهاية رجعت ما هودتش المحل، حيتاش vraiment ملي طلعت ملي غادي ترخيت هذه الاولى، mais واخا هذيك بقيت كنستنى دريس تيجي عاد باش نهود. صدق ملي جا سخرتو، كانت عندي واحد السخره غادي توصلني في الكار، مشى جاب لي ديك كما قلت لكم، كانت عندي واحد السخره مشى جاب لي من تاع الكيران. ديك الساعة تعطل عليا شتيتو، ملي جا جاب لي السخره تعصبت لان الخدمة ما كانتش هي هذيك. بقيت après كنعيط في التليفون كما قلت لكم، ديك الخدمة اللي وصلتني تعصبت عليها بزاف، so بقيت كنعيط للبنات وكنشوف شكون اللي غينقذ الموقف et tout. صافي بقيت ملهيه معاها. جات عندي ماما encore على شي بياسات جابتهم لي صافي. فاش جا دريس عاوتاني صرتو يتسخر لي مسكين يدي لي دوك بياسات ماما باش تعطيهم من وحدين اخرين باش نكملهم. المهم هذا للاسف نهار البنات اللي قررت اني نصور لكم فيه كان عامر مشاكل، عامر صداع فيه في الروينه، mais كنتمنى نهار اخر نصور لكم شي يومية اخرى ديالي. شوفوا عبد الرحمن في طالع شي يومية اخرى ديالي تكون احسن من هيدا ان شاء الله. كنتمنى انكم باش تكونوا استفدتوا من الفيديو. voilà عاد فكرت، قلت انا نبقى نعمل لكم بحال هيدا يوميات باش تعرفوا كيفاش كيدوز النهار ديال شي وحده اللي خدامه، قلت لكم خصوصا في ال domaine ديالنا. donc voilà هذا النهار كيفاش داز. الا بغيتو بحال هذا النوع ديال الفيديو قولوها لي في les commentaires. عندي بزاف ديال الاقتراحات في les vidéos، انا ان شاء الله هاد اليومين غادي نحطهم لكم. بزاف د الاسئلة خصني نجاوب عليها. غادي نقسم الاسئلة اللي جاتني لجوج انواع. اسئلة كانت جاتني كاملة بخصوص الخدمة غادي نجاوبكم عليهم، خصوصا من هاد الفيديوهات اللي دازو جاوني اسئلة عليهم، وفيديوهات وحده اخرى شخصية حتى هي غادي نجاوبكم عليها ان شاء الله يا ربي. كنتمنى يكون عجبكم. شنو عجبكم في هاد الفيديو؟ اصلا كان كامل طاقة سلبية vraiment. اليوم ما كانش نهار، ما كنتش في نهاري. كنتمنى ان غدا نكون في نهاري.